تشوف هذا ال requin الصغير مسكين، اروح تشوف هذا ال requin طلع هاو حي، خليه يعيش، خليه يعيش. هاو صغير مسكين، ها واش اللي فيه bébé هذا راح تعطني هنا، انا وجدك هنا، انا وجدك، ها تعض جدك يا حبيبي، هيا ترجع لها، ترضع عند امك. هي روح يا سيدي، هاي بالبحر لي تحكموا عضوة. راه زيد الله يبارك. ها هنا، ها الله يبارك. ها شوف، شوف الله يبارك. ها يعطيه ربي خير. وها إيه الله يبارك. هذو عليهم إيه، وهذو ها هذو هي شوس. اي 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 يرجع، رجع يرجعوا صغار هذو. روح روح زيد الحق اختك، حافظوا عليهم وخلي ربي يخلف. اي اي راحوا، وهادو اعطاهم لنا ربي كثر خيرهم. الله يبارك. شوف سنا نوريو الجماعة بزاف. هاد langouste هذا يعيش في les grands fonds، هذا يعيش في les fossats. هذا ماشي تاع الحجر ولا هذا تاع la base. جماعة بزاف اللي يحسبوا نصيدو حنا على الحجر، حنا خاطينا هذا ويطلع غلط برك، وكيعود بالبيض نطلقوه للبحر. الله يبارك. شوف شوف هادو لازم الناس اللي يصيدوه مختصين، هما اللي يصيدوه، حنا خاطينا هذا يطلع غلط برك. حنا هاو الشباك تاعنا، الشباك تاع الكروفات، وربي مدنا في خيره والحمد لله. اي اي السلام عليكم، ربي يجيب الخير ان شاء الله. والحمد لله على الشريطي تاع النبع محمد زكريا، الحمد لله الحمد لله الحمد لله على البحرية، وربي يخلف على ماليه. اي ربي يستركم، ربي يخلف عليك يا حمدان وسفيان، الحمد لله هكذا ولا اكثر. اي السلام عليكم.